والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى لا سوف يعطيك ربك فترضى. أحسنت يا شيخ، اللهم زد اللهم زد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى حديث صدق الله العظيم. طيب دعاء ونية بدعاء، دعاء شيخ، دعاء.